Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So هاي لين عم تلقلق بشعراتها، هي خلصت ميك اب، انا مسويه شعراتي وبدي ابدا اكمل ميك اب. كثير متحمسة تشوفوا ال look، رح يكون هيك simple وحلو بنفس الوقت. الشعر كمان رح يكون كثير simple نفس العادة، بس انه يمان سوت لي اياهم انه مشان يكونوا هيك احس حالي اني رايحة على خطبه. اليوم خطبه يارا عزيز، الف الف مبروك. كثير متحمسة اروح، حتى ال location كان يعني لما بعثت لنا ال location كثير حلو، فعن جد كثير متحمسة. ان شاء الله بتكون خطبه حلوة، والف مبروك يارا، وان شاء الله هيك عقبال العرس ونشوف اولادكم وعائلة كريمة. لسه بالخطبة الثانية وهيك. ف بدي اكمل ميك اب، بدي اياكم تحزروا فستاني. اتوقع ما راح انزل post، مو متاكدة، يمكن انزل يمكن ما انزل، يمكن انزل تيك توك، رح انزل اكيد. وبس ترقبوا، وبدي تترقبوا الميك اب، رح يكون شي wow. سوا قلبين مع بعضهم يقدروا، سوا قلبين مع بعضهم يقدروا. شي، معك قلبي.